سيداتي وسادتي، موقع الشاطئ هو في ضيافة مؤسسة محمد السادس للأبطال الرياضيين السابقين. نستضيف السي سعيد بالخياطي والمدير العام للمؤسسة لنتحدث وإياه عن المؤسسة، عن آفاقها، عن مستقبلها، وعن توجهاتها في المدى المتوسط والبعيد. سي سعيد، مرحبا بك على الموقع. مرحبا بكم عندنا في المؤسسة. انطلقت المؤسسة فعليا في عملها في غش 2011. طيب، كيف شفتوا التجربة سي سعيد، وكيف كانت الآثار ديال انطلاقة هذه المؤسسة بالنسبة على اللاعبين والرياضيين السابقين في المغرب؟ بحال قلت لك، مهام المؤسسة هي مهام إنسانية كل شيء، وتصرف المؤسسة باش تعطي تحاول تخفف حالة العيش على واحد العدد كبير ديال الرياضيين. عطاو كثير للمغرب في واحد الوقت اللي ما كانش الرياضة كتغني بحال الوقت الحالي. كانوا كيلعبوا كثير على القميص ولا على الرايه، اكثر ما كيلعبوا على المال ماشي بحال اليوم. وفعلا لما دخلت المؤسسة وحاولنا نقلبوا على الابطال ونجيبوهم باش ينخرطوا ويلتحقوا بنا، لان المؤسسة عندها معايير خاصة باش تلتحق بها وتصعد فيها. لازم تكون بطل افريقيا، ولا عندك ان بوديوم في الشامبيون اولمبيك، ولا تكون فيناليست في الاولمبيك وفي الشامبيون دي موند بالنسبه للرياضيين، ولا تكون في السي بطوله افريقيه، ولا بالنسبه للزيكيب تكون اما شامبيون افريقيا ولا فيناليست. وصلت سيدي كما كان الحال. عندنا ماده خام، لان كيف كان الحال المغرب يعني كاع لي كوب دافريك فيناليست 100 فوا، مشى نطلع كوب دي موند. عندنا 11 فرقه فازت بكاس افريقيا، 11 كاس افريقيا ماشي 10 فرقه، 6 الفرق، ولكن 11 كوب، لان الرجاء جات 3 وجيت 3 وليات 2 وبعض الفرق خداو وحده. على اي حال، عندنا الماده الخام، عندنا الهاندبال، عندنا كان شويه التشاؤم، لان كل واحد تيقول لك شحال مره بدينا وما كاين شيء. وبدينا وكانوا حالات، تسمح لي ما نمكنش نذكر الاسماء لان الرياضي كيما كان الحال فاخو، يعني عنده شويه ديال الغيره وشويه ديال هذاك. اللي كان مريض بدا يداوى. من اهم الاعمال اللي قمنا بها هي التغطيه الصحيه. درنا واحد الشركه ديال التامين اللي هما كلها ساهم، لانه سي دي بارتنير ديالنا. يعني يكفي بالتسجيل في المؤسسه الصبح عندك تغطيه صحيه مباشره، هو والزوج ديالو والزوجه، يعني الكونجوان والاولاد. ومن بعد حاولنا نغنيو الباتريمون الماروكان ونبينوا الناس. قمنا بطبع بعض الكتب لازم النشر ديالها والبيع ديالها بثمن لا باس به، حتى باش يمكننا نعيشوا ونعاونوا. كانت حالات صحيه بزاف اللاعبين وقفنا معاهم. يعني احنا انا نشوف ونقول شنو قمنا به. قمنا بعده يعني تطورات ديال التجريبيات بالنسبه لبعض اللاعبين في كرة اليد، ولا في كرة السلة، ولا في كرة القدم، الحكام. عندنا عملية ديال كيمشيو لأبطال الحج، العام اللي فات مشاو الأبطال، كان هذا العام 10 الأبطال إن شاء الله يمشيو. على حسب الطلب الشيء دابا كاع السنة ديال السينما الله يسوق اللي تكرم لينا. وفي الزاكسيون خدنا اليوم المؤسسة الحمد لله وصلنا تقريبا 512 ديال الأعضاء ديال التنظيم في الشهور شهريا. أستاذ، ملي تذكروا بأنكم وصلتوا ل 512 أعضاء، تتعتق واش الأعضاء هم أعضاء فعليين؟ سي دي أكتيف. المؤسسة اللي جريت الفونداسيون اللي جريت سوبر لاسوسياسيون اللي هو اكتيف، هما اللي عندهم حق الانتخاب وحق الانتخابات. خصو تكمل فيها عضويه باش تدخل، وكيعدي واحد الكوتيزاسيون انيوال ماشي كبيره، ولكن باش تعطي باش تبين لي زيتاب امبورطونت. في ديسمبر 2011 فتحنا باب للناس اللي تقرطوا. مارس 2012 درنا بارتنير مع سام اسيورونس. قلت لك 2012 درنا اول حفله، كان عشاء، كان يوم عشاء مره في العام، كنكون جمعه العام في الدار البيضاء. تخلينا لو ستاتيو ديال لوتيليتي بوبليك، يعني منفعه عامه. اليوم عندنا 512 بطل اكتيف مقيدين، 32 نوع رياضي.
كرة القدم كنت عندها معايا 41% ديال الأبطال في 2012 الاتليتيزم. الحكام دوليين حتى هما ما تسناوش. عندنا الرياضيين ذوي الاحتياجات الخاصة، البوكس، le volley paralympique, handball, basket, judo, parajudo, lutte, taekwondo, full contact, kickboxing, karaté, cyclisme, تاي بوكسين، تنس، جيمناستيك. بس يعني كتشوف عندنا بطل او جوج 32 نوع رياضي. عندنا ابطال على الاقل بطل افريقي. قمنا بعده اعمال، عملنا كنقدموا الفورماسيون بحال الابطال اللي عندهم ميداليات في الاولمبيه، ديرهم الفورماسيون ديال بي سبورتيف. ils ont premier diplôme ou un charron le deuxième BAS بالشراكه مع l'institut de la formation des cadres. عندنا 18 بريز ان شارج تربويه ديال ابناء ابطال. كاين اللي كنساعدو شويه كنبقاو وليداتهم، كاين اللي صغار وكاين اللي كبار، كاين اللي يعني يمكن متخرجين المؤسسه هذا العام يكونوا متخرجين. كاين اللي في فرنسا سافر في باريس، كاين اللي سافر في مراكش في بريبا، وجده كاين اللي سافر في HEL. كاين بعض الابطال كنقول لك موسي برازيل كانوا ديالو سافروا، اخرين سافروا في المصايب ديالهم كانوا سافروا. بزاف الاسماء كبيره. كاين البعض اللي كنساعد، كاين اون بي دي لوي باغ اكزومبل، اون بي 15 بريز ان شارج دو لوي. كاين فيهم مدربين وطنيين سابقين، كاين فيهم لاعبين سابقين في كرة القدم، لاعبين كبار عطاو بزاف. كاين ابطال افريقيا 76 نوبات في كل الرياضات. بحال قلت على كتاب لاسيونس سونتي كوفر 1362 واحد 400 ثلث، يعني الابطال. يعني كاين اللي عنده ما خرجش، كاين اللي عنده لاسيونس ديالو 359 زوجه وزوجه و520 طفل. كاين بعض الابطال اللي كنساعدوهم باغ دي بون داشا لان محدومين تكون عضويه، وبالاسف الاسماء كبيره، ولكن على اي حال كاين حتى باغ اكزومبل السي الله يرحمه تاطوم مازال كنا كنساعدوه الزوج ديالو، ولا السي خلفي مدير الفريق ما عندهمش العائله ديالهم محتاجه بزاف، يعني حتى بعد المال. اذا اون اسيور حتى من بعد ليش بطل الكوش يعني تشوف الترسيله ديالو حتى هي كنعاونو اوكاباكا، اللي عنده شي مشكل كيجي يسمعنا ونتفاهموا ونشوفوا الحال واش يمكننا نعاونوش، كنوجدوا كنقدموا لمجلس الاداره، ومجلس الاداره هو اللي يوافق او ما تيوافقش على اعاده التصرف. طيب استاذ سعيد، شنو الطموحات ديال المؤسسه في المدى القريب والمدى المتوسط؟ احنا بالفاصون بحال حتى كنشتغلوا في القفاء، ولكن حتى عاوتاني واحد ساعه كتسمع واحد كتخرج لوسائل الاعلام فلان عمل بزاف وهو ما عنده والو. داك الكلمه ديال البطل السابق ضايع ما بقاش. يعني حنا كاين اللي جا قال لي واحد الايام الله يخليك غتبقى واحد شامبيون دافريك دو جودو كتبع كينيكس في الطوبيلات. مشينا قلبنا عليها وجبناها، وفعلا 3 فوا شامبيون دافريك، وشفنا حاله فاش كتعيش واحد الحاله مكرفصه بيس شاكه مع شي واحد خدنا بقينا لها. يعني كيف ما كان الحال ما كنعطيهمش الفلوس بزاف، ils ne deviennent pas riches، ولكن كنسهلوا عليهم الظروف ديال العمل، يعيشوا بكرامه، كيعيشوا واحد الكرامه. يعني حتى اذا كان بطل افريقي كاين ابطال اللي اسماء كبيره، السي غازي الزهراوي، عبدو جادور، العثماني، هادو الناس عطاونا دي ميداي دور ولا دي شامبيون دو موند في الوقت اللي ما كانش هذا كتجيب حتى شي حاجه. شكون كيقرا على غازي الزهراوي ما كيسمى لو كروس انترناسيونال تسمعكم. يعني هادو كلهم اسماء اللي عطات بزاف وطلعت الرايه الوطنيه، وكما كان الحال احنا اللي كنتمناو هو يكون عندنا الامكانيات باش نوسعوا القاعده. بون سي طيب على ديك الامكانيات شنو ضروري ما يكون هناك واحد النقص عايشه المؤسسه بحيث الامكانيات؟ لا عندنا نقص. احنا العقده اللي درنا مع الموقعين ديال جي سبور السنه الاولى قاموا بالواجب ديالهم، داكشي عطاونا 2 سنين حنا كنصرفوا في 4 سنين. يعني كما كان الحال يمكن نوسعوا القاعده، توسع القاعده. هذا الشيء غيكون بقرار من العمل الحكومه اللي نقولوا القوانين
يمكن توسع بحال دابا تقول ندخلوا ابطال البحر الابيض المتوسط باغ اكزومبل ما يدخلوش معنا اليوم. الابطال العرب الابطال العرب ما عندناش، ما نغيش اليوم يعني اتر شامبيون عرب ولا بطل عربي ما تسمحلكش تخولك. يعني هنا نعاود ممكن ندخل 300 ولا 300 400 الناس زايده، من بعد يمكن نحدوا 20 فوا انترناسيونال، فهمتيني مشاركات. هذه غايه باش نحاولوا نساعدوا، وعلى الاقل يعني حتى التغطيه الصحيه راه واحد الاهميه مهمه، لانه يمكن لا كومبيلاسيون كتصرف على حوالي جوج من دو دوبي 3 دابا اللي كتصرف على الابطال ولا حيت كيحس بواحد الحصانه. و سي اون بوليس داسيورونس في مستوى عالي، ماشي بتيت انا كتخلص اي غموس دون لا سيمين. لوسبيتاليزاسيون كتكون هي با لونبون جوور شامبيون دو فيس، شامبيون دو ماروك مع الفيس في 2010 مقيم معنا لان بلاصه في خير وغتولدت. هي زو بريز ان شارج سيزاريان في عام الله. يعني وان كان هو عنده باش على بيدهم هذاك، ولكن وضعنا لهم هذا الفرصه باش يفتخر. هذا الشيء كنسعولوا حنا كنسعولوا. طيب تكلمتوا استاذ سعيد على مجموعه من الانشطه، مجموعه من الاشياء الموازيه اللي تقوم بها الفونداسيون. تكلمتوا على حفلات تكريميه، كاين شي اشياء في هذا القبيل في هذا لا بالنسبه اولا قمنا بطبع 3 ديال الكتب، كتاب على لونتولوجي دو سبور ماروكان كيبين الرياضه المغربيه كلها، وكتاب على كره القدم لي سون ماتش دو ليجوند كينطلق من 1932 الى 2012. هي تقريبا 113 مقابله مختارين بعض المقابلات. القانون لا لو 3009 طبعناه مع السي الباحث الرياضي سي موسى اليزغي. لي جوبيلي درنا تكريم سي عبد المزياني حكم سابق، سي عبد الكويتي رحمه الله مات اخيرا، وتكريم مولاي حسن زيدان ديال مراكش، مولاي حسن ديال مراكش. بون بالنسبه للباسكيت كاين سي ريسي وسي نقولوا نسيت سميتو سي براجه جو بونس بالنسبه للهاندبول وسي براجه. وحنا غنشتغلوا دابا باش نديروا ان جوبيلي للسي بوجنوني، انا عيسى بوجنوني تري جوان يكون ان شاء الله تري جوان. سي بن عيسى بوجنوني هو لعب سي كلوب دو هو حارس وطني ديال الفريق الوطني في موسيقى الفوتبول، لاعب كاس النادي كاس الصديق. فوالا عندنا 10 ناس نمشيو للحجة العام ان شاء الله، منهم كل رياضات سيدي اللي يطلب شي حاجه نخلي الفقري تشوف. هي باش تاخذ فكره على ce que nous faisons. للاسف يمكن شي يخرج للاعلام لان الناس عندهم كلام شخصي ديالهم. لكن نشوف لا فورماسيون، نشوف الاسماء، نشوف الابليكاسيون، نشوف الجوبيلي، نشوف لاليمونتير اللي تعاونوا المناهج الاليمونتير شكون. فاسماء وازنه اللي تبان بانه اسماء نتحفظ عن عدم ذكر الاسماء لانه كنعاونوا بالسكنه لي زيد ديفيرس اسماء. فانا تيبان عمل جيد جدا اللي تيقوم به. كيبان اكثر بان كان خصها تكون مؤسسه، لان كاين انغاشي انورم. طيب بالعوده استاذ سعيد، واحد الاسم اللي هو كان عطى شيء كثير لكره القدم، وكان راجل القيل والقال حول المساله ديال التكريم ديالو السي عبد المجيد الظلمي. شنو يمكن تقول لنا في هذا الصدد؟ الظلمي ما عنديش ما يمكن نقولش واحد. الظلمي كنا اتفقنا، كان ديك الساعه كان السي مصيب الخير وزير الشباب ايضا وزير الشباب دابا، وكنا اتفقنا مع الاولمبيك دو مارسي، كنا مضينا كونطرا، مضينا ان اكور على ان الاولمبيك دو مارسي تجي تلعب 9 فوطا وماروك. ديك الساعه كانت شامبيون دو فرونس، وكانت 2011 باش ما عباتش البطوله دوزيام، وكانت لا كوب دو فرونس، وديما كان الحال عندها واحد الشعبيه وعندها الصباح هنايا. وخصك تعرف بان اليوم تجيب فرقه اوروبيه كما كان الحال وان كانت متواضعه ما كتقالش على 100 ولا 150 ولا 90 لان خصك تخلص الطياره وتخلص لهم الاقامه وتخلص لهم الغرون دو بوش باش نسعي.
اول مقابله كانت غتلعب غيعمرو مسكين السعد بن الطلمي، وكان اجتماع مع السعد بن الطلمي بحضور السيد موسى بخير والشويره وبحضور المكتب التنفيذي ديال الرجاء كان سامح الناس هو الرئيس، بحضور الظلمي والاصدقاء ديالو، بحضور السي السندالي، كان الكوميتي كله. واتفقنا على ان غادي يكون ماتش جوبيلي اونتر لولمبيك دو مارسيل والرجاء، وجات الوام وغيجلسوا في مازاكون وغيطلعوا يلعبوا في الدار البيضاء وشافوا ايزون تو فيزيتي قدموا في كلشي. وكنا غنرجعوا نخدموا حنا، نقلبوا على المستشيرين ولا يوقفوا، علما بان الاسم ديال الدولار يجيب لنا مستشيرين والقنوات التلفزيونيه جو رابيل à l'époque même les droits de télé كانوا عطاوهم لنا مارسيل pour الفيلم. وكان اتفقنا avec des bénéfices qui étaient estimés ما بين، يعني حنا لا فونداسيون افي غارونتي 1 مليون درهم، اللي كنظن كنا كنقدروا نوصلوا بزاف اكثر، لان الا بغينا نروح مزيان ملي كتشوف اليوم ماتش عادي كيدخل 180 و 200 مليون في البطوله، يعني كان عندنا الان ندخلوا اكثر. ولكن اللي هو اهم من هذا هو بحال اللي داير الرجاء تعيش واحد الاسبوع على ذاك الظلمي وتنوض القنوات التلفزيونيه ويجبدوا الماضي ويجبدوا شنو عمل ويجبدوا شنو يديروا عليه. للاسف يمكن مشى في حديث مع صحيفه قال لهم كنت كنتمنى ان تكون برشلونه ولا ميلان ولا شي حاجه جايبين لي اون ايكيب كي اون تران دو سو بريباري. خرجت في الجريده الصحفيين ديالنا الله يهديهم حتى هما خرجوها في الجريده، شافوها مارسيل ils ont annulé, ils ont tout annulé, la convention, le contrat, شي وقع. بون من بعد الظلمي من الاعضاء الفاعلين ديال الجمعيه ديال المؤسسه كما كان الحال اون بو با ليزي تومبي. Mais organiser un jubilé aujourd'hui, le footballeur, un gros jubilé, est très difficile. Les grands clubs, انت شايف برشلونه المجال الطنجه مازال تنسى الفلوس، يعني ils peuvent pas, un grand club ne peut venir à moins d'1,5 million ou 2 millions d'euros كما بغا يكون الحال. او لا غادي تجيب بتيت ايكيب موين، سي باسكو ensuite خصك تسهل له. اي تروازيامون لما كتجي عاوتاني شي واحد القضيه يعني خصك ما تنساش من بالك سي كو الظلمي كتعرفوا 40% ديال المغاربه اليوم، يعني celui qui a moins de 20 ans ne connaît pas Dolby. Donc tu تقول له دير Dolby ولا يجي ça n'intéresse même plus aujourd'hui. المشكله هي هذه، المشكله ميم دونك لو كلوب اللي تلعب مع لو كلوب يمكن ما يبغيش يلعب لو كلوب. حنا لما بغينا نديرو ان جويله مع زبون فلا وصلنا وكملنا، وقعوا احداث اللي خلى المصريين ما يجيوش. اما كنتفقنا مع الفريق الوطني المصري كيجيو هاد الصوره العسكريه مع البلاد باش تلعب مع الفريق الوطني. الفريق الوطني صعيب علينا، اون بو با موبيليزي اليوم في لا بريباراسيون كي غادي تجيبو الى الفريق الوطني المحلي سي كومبليكي، تو تي ديفوني كومبليكي. حنا كنا جامعه كنتحكموا في المصاري ديال كنا اون بو اورغانيزي نجيبو ان ماتش امريكان ولا دات فيفا وناخذوا هذاك لا دات وناخذوا اون ايكيب ونديروا ان ماتش ونديروا جوبيلي. Malheureusement, on n'est pas une fédération. Le patron de l'équipe nationale, il n'est pas là pour faire des trucs pareils. Donc, c'est compliqué. C'est compliqué. ولكن إذا جات شي فرصة ولا شي حاجة ما يجيبها با. C'est pour ça, on peut tomber accidentellement sur une équipe ou une date FIFA ou la DJ Vakra ou là. Non, on ne sait jamais. ولكن حنا غنديزو في الوقت ما حد لي جون اوبلي لي جون ينساو الظلمي وينساو. فباسمكم سيداتي وسادتي نشكر سي سعيد الخياط على الاستضافه عندنا اليوم. شكرا لك على الترحيب ديالك، ونتمنى التوفيق ان شاء الله لمؤسسه محمد السادس ومزيد من العطاء مؤسسه محمد السادس للاعطاء الرياضي.